قبل ما نبدأ صلي على النبي. وقصتنا النهاردة عن شاب وسيم مجرم بيتعاون مع محقق وقاضية علشان يكشفوا سر اختفاء البنات في منطقة جنغنام، وده لأسباب مختلفة لكل واحد فيهم. فيا ترى يعرفوا يلاقوا حل؟ ده اللي نعرفه. بس لأول مرة تشوفني اشترك في القناة يا زميلي، وما تنساش اللايك والسبسكرايب والشير. ويلا نبدأ. الجزء بيبدأ مع الفندق اللي يون عارف ان جون غاوة فيه، بس ان عمال التنظيف دول بيوصلوا للمكان اللي المفروض حصل فيه الحادث او عملية القتل لجون غاوة، بس مش بيلاقوا الجثة خالص في اي مكان، وبيتصدم جدا علشان هما كده مش عارفين اي حاجة، علشان هما جايين عشان يتخلصوا منها اساسا. وفجأة الفون بيرن وبيتصدم، فبنروح لانه جون اللي بيكون مشهور وبيودعوه، وبيكون مش طايق حد اصلا، بس بيقول لفم مساعده سايكي وبيعرفوا انهم مش لاقيين جثة جون غاوة وفي حد خدها. وطبعا ده بيخليه مصدوم وعاوز يلاقي جاي باي طريقه، وبيروح ياخد المخدرات بتاعته دي قبل ما يقابل باقي الناس. واللي بيظهر هنا ومن الواضح ان هو اللي قتلها اساسا. فبنروح لعمليه النظافه دي اللي بتشوف ان في جثه واللي بتكون خاصه بجون غاوة اساسا. فبنروح لقسم الشرطه مع وصول دون غول قسم جنغنام، وبيتعرف بالموجودين حاليا، وبيكونوا بيحققوا مع المجرم اللي مسؤول عن الاختطاف في الوقت ده. وبيروح لزميله وبيعرفه في انه مش هيعرفوا اي حاجه عن التحقيقات حتى لو كان شغال معاهم، وهو مش هيكون له اي دور في القضيه دي. فبيكون مستغرب وبيروح يتكلم مع اكتر من شخص، بس بيرفضوا يتكلموا معاه خالص، بل انه بيشتموا كمان. وعشان كده بيروح للشخص اللي كان بيتكلم معاه واللي بيكون جنغ وبيتصدم منه جدا. فبيروح يشوف تجارته اللي شغال فيها حاليا واللي بيكسب اكتر من انه يكون في الشرطه، وشايف ان ده احسن له حاليا، ومش عارف ايه اللي عايزه بعد 3 سنين. وعشان كده بيطلب منه ان يلاقي الشباب دول اللي هربوا من تنفيذ الاحكام، وعشان كده بيقرر يساعده. وبيروح للشاب ده واللي بيعرف عن يون اللي بيكون مع بنات كتير وبيشغلهم، واللي هو قواض يعني، وشايف ان الكل بيدور عليه بسبب اللي حصل، خصوصا في اختفاء جون غاوة. ومن وقتها مات واحده فيهم بس التانية مش موجوده خالص، وعاوز يوصل لها عشان يعرف. فيوم بيوصل هنا وبيقابل صاحبه اللي بيعطيه المال، وعاوز يعرفه في ان جنغنام بتدور عليه في الوقت الحالي، ومش عارف يتصرف ازاي، وكل همه انه يعرف مين اللي عمل كده في البنات بتوعه. وبيكون متضايق على الاخر وبيروح يفكر في اللي هيعمله. فبيروح يقابل مساعد نو وناوي يوصل له رساله، وعاوز يلاقي جايهي لا اما هيقتلوه، بس هو بيروح يضرب فيه بشكل كبير، وبيعرفه في ان على الرغم من موت جون غاوة فلازم ينقذ الباقي اللي معاه، وشايف ان ده فرصه علشان لو سلموا جايهي هيدفع له اي مال هو عايزه. فبيروح يهدده وبيعرفه في ان اي مال هيطلبه هيدفع عليه، ولو كده فلازم يقابله بنفس احسن. وبيتفق مع ده بالفعل، وبيكسر مراية عربيته وبيخوفه جدا. فبيروح لنو اللي بيكون بيلعب العاب وهو في العربيه، واللي بيعرفه اصل الاتفاق اللي حصل مع يون، وبيكون عاوز يعرف هو عاوز جايهي ليه، وبيفكروا باللي بيعمله معاه. وبيروح يدخن من السيجار بتاعته وبيتضايق فيه جدا وبيخليه مستغرب. فبنروح لجايهي اللي بتشوف الاخبار عن ان جون غاوة ماتت ومش بتصدق ده خالص، وبتحاول تطلع بس بيكون يون قافل عليها اصلا، ومش عارفه تطلع وتتاكد ازاي، وبتفكر في الهروب. فنروح لمدعيه من جين وهي بتتابع كاميرات المراقبه، وبتلاقي في ان يون هو اللي حط الجثه في المكان ده، وبتكون مصدومه. وبتعرف رئيسها باللي عرفته وعاوز يتم وخلاص ويقفلوا القضيه علشان اخدت اكبر من حجمها، بما انه كان متورط في قضيه من زمان برضه. بس هي بتكون مش حابه ده يحصل اصلا، وبتروح لزميلها جو وشايف ان طالما كبار المسؤولين اختاروا ده فده يحل كل حاجه، علشان اكيد في سبب بما انه مسجل قبل كده. ومن الواضح ان جو ده واخد عامله هزار وخلاص، في حين ان من جين واخداه بشكل جدي قوي كده وبتحب العدل جدا. فبنروح لجنغسو اللي بيكون بيضرب في نو عشان هو اتورط في قضيه موت جون غاوة، وان ده مش مهمته اصلا، ومش عاوز شركته تدخل في صراعات على الفاضي، خصوصا ان لو حصلت حاجه في الشركه فهتتقلب عليه. وعاوز يروح ويلاقي يون علشان لو جاي ظهرت فكل حاجه تتدمر. فبيروح يرن على مساعده وعاوز يلاقي ويتفق مع يون باسرع وقت علشان هو بيتضرب وبيخاف على شكله قوي. فانا يوم بيكون نازل بيلاقي في ان جايهي عرفت تهرب من المكان اللي كانت فيه، وبيتصدم بس بيجي رساله انها معاهم ويجي عند منتصف الليل عشان يتقابلوا. فبنروح لمين اللي بتكون مع رئيسها تاك، وبيفكروا يعملوا ايه في القضيه، واللي بيكون بيحط سيناريو ومش عاوز يتعب نفسه خالص وعاوزه تسمع كلامه وخلاص. فبتعرفه ان ما عندهاش اي معارف فمش هتخاف من اي حاجه، علشان لو هو يران عليها فيعوضها بحاجات تانية كتير، وده بيضايقه. وبيعرفها فان لما يدخل في اي حاجه لازم ياخد منها اقصى استفاده. فنروح للمقهى الليلي ده وبيحتفلوا بتبرير جينسو وبيكونوا مبسوطين، بس جو بيجي وبيكونوا مبسوطين انه متعاون معاهم، وبيكون جاب له هديه لابنه بما انه متعاون كمان، وبياخدها هو مش لابنه. وبيعرفه في انه يتخلص من يون النهارده،
بلاش يتدخل في اي حاجه من دلوقتي ويسهل الامور عليهم، وعاوز ينهي الامور من مره واحده وخلاص. وبيفرح جونسو جدا، واللي هنا بياخد المخدرات اكتر عشان يعمل دماغ وبيكون مبسوط قوي. فدونغ بيكون مع الشباب دول اللي تبع جانغ دو عشان يدوروا على يون، واللي هيلاقيه هيكون له مكافأة مليون وين. وبالفعل بيتواصل مع البنات دول عن طريق مساعده، ودونغ بيكلمه وبيعرفه عن سايكي اللي بيقول في انه بلطجي، واللي بيوديه نص الليل في نفس المنطقه اللي يون اتفق انه يروح فيها. بالفعل بيروح وبيلاقي سايكي هناك، وبيكون جه لوحده من غير جايهيه، وبيطلع له متضايق وبيتراسل مع جنسو عشان وصل لوحده. فدونغ بيكون مع جانغ ومراقبين المكان، وجانغ زهق وبيقرر يروح يجيب طعام ليهم بما انهم مطولين. بس فجاه بيجي الاشخاص دول واللي من العصابه، وبيقرر يروح وراهم، وده علشان هم مطولين ليون اصلا. فبيكون راح لسايكي واللي عاوز منه جايهيه، وبيعرفه في انهم كانوا عايزين الفيديو اللي صوروه، وباين في انه ما يعرفش اي حاجه عنه، وعشان كده هم قتلوهم. وبيجي يضربوا الاشخاص بيوصلوا عشان يخلصوا عليه، وبيضايق اكتر عشان بيمثل قدامه قد ايه توسلوا عشان يعيشوا، وكمان الشرطه بتكون هتروح لهناك عشان يمسكوه. وبيعرفوا من جن. فانا يوم بيكون بيتحارب مع الرجاله دي وبيضرب فيهم بشكل كبير، وبيكون بيتغلب عليهم بالفعل، وبيطعن فيهم كمان عشان يطلع كل غضبه على مقتل جونغاوا واختفاء جايهيه. وبيكون سايكو مصوره وانه شايف ده، ومخلي اللي بيعرف يقاتل عشان يروح يحاربه، وبيكون مصوره بالفعل، وبيروح عشان يخلص على الباقي، وخصوصا سايكي اللي كان مصوره. بس هو رايح انه بيكون بيكرهه علشان بيبين في انه مذنب. بس هنا بيجي يدخل عليه الشخص اللي معاه، بيروح يطعن اكتر من مره وبيأثر في يون، بس في النهايه بينجح في قتله بالفعل، بس بيكون متصاب بشكل كبير. ومن هنا بقى الرجاله بيوصلوا وبيكون هيموتوه، بس دونغ بيجي وبيقرر يهربه من العصابه اصلا، وبيقرر يساعده بالفعل، ومحدش عارف هو عامل كده ليه. وقرر يساعده بس انا عاوز يخلص عليه باي طريقه علشان هو كان هيعمل ده. وسايكي بيكون مستغرب انه عارف يهزم الكل بالسكين الصغير دي، في حين ان جو مان بيكونوا بيتكلموا وعايزه توصل وتشوف هو يعمل ايه فيه، وبتكون متعارضه معاه عشان الكل مرتشي ما عدا هي. فبنروح لنو اللي بيروح لجونغسو ومستني منه اي اخبار انه تخلص من يون، بس بيعرفه في انه كان قليل في الاول، بس بعد كده اتصاب، وبيفتكر في انهم كانوا زمان كانوا كويسين قبل المشاكل، وبيفتقد لكل حاجه زمان، وبيروح يتاسف له وبيمشي، ومستغرب هو كده ازاي، والحال بيجيله الشاب ده وعايز توقيعه. وبيكون بيفكر في انه لطيف بس بيطعن على طول، وبيكون هو اللي خطط عشان يعمل ده ويحل محله في الشركه. وبيفتح فون وبيرن على تشوي وده باسمه، وعاوز انه يتولى محله علشان يقدر يعمل كل حاجه. فدونغ بيكون بيحاول يعرف طالما هو ما قتلهاش فليه ظهر في الجثه، وبيبان في انه مش عارف اي حاجه عنهم اصلا، وسط ما سايكي متابعه ويوم مصاب. وبيعرفوا في انهم متابعينه عشان شركه جنغنام للتجاره هو عمل له مشكله زمان، وعشان كده حصل له نقل، والشرطه بتروح تجري ورا دونغ وبيحاصروه كمان تحت انظار من سايكي. وبيشوفوا جو وعاوزين يون اللي هو متصاب، وبيهددوا دونغ بالسلاح، ولما يوم بيحاول يهرب بيضربوه، بس دونغ بيدافع عنه، وجو بيكون مصر على انه يقتله على طول. وهنا مين بتوصل ومستغربه من اللي بيحصل ده، ويوم بيروح يهرب منهم في النهر، ودونغ بيتضايق عشان كان عاوز يعرف كل حاجه منه. والجزء بيخلص على هنا، فما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه وتفعيل الجرس حلوين علشان يوصلكوا الجزء الجاي. تابعونا، سلام.